تاكسي؟ تفضل يا عيني. بدي عذبك على جبال؟ ايه تكرم. قد ايه بتريد؟ 30000. 30000؟ ايوه. هيك هيك 25 ما بيمشي الحال؟ كرامة الوجه الحلو تكرم. ايه بس مش انا اللي بدي اروح تاكسي، في خيي بدي ابعته على جبال، بس بدي منك شغله انه اجره عم توجع وما عم يقدر يمشي، بدي منك تطلع تساعدني تتنزله ونحطه بالسيارة سوا. مول معروف. تفضلي. تفضل معي بس على اول طابق. هلا بتوصلوا بترجع بتنزلوا كمان، هو بدلك، okay؟ لانه ما عم يقدر يمشي. لك لطوف من امريكا، عجل اطلع. هي عجل عجل، دخل لطوف من امريكا. هذا خالي من امريكا. يلا خالي، ها؟ يلا. قطع الخط. قطع الخط. جميل. شو؟ يلا يلا. هون الخطوط هيك كلهم بلبنان. يلا. يلا. هون الخطوط هيك كلها. راقدين الخطوط. وقتوا خالك هلا. هذا خالي لطوف. خالك لطوف. شو؟ اوه يا خالك. لا. يا يا تقطع خالك. يا رب. يلا خالك، يعني إذا بنشوفه. عجل عجل رجع ده. قوم يحرق دينك عدين خالك. شو هذا خالي؟ شو تاخذ تاكسي ولا عتال انت؟ يا خيي قوم حل طلع لعندي. يا خيي معك، هذا خالي لطوف. كل قلبي انت وخالك لطوف. please هديني شو عم توجعوا. جميل هلا بينقطع الخط. انت وخالك لطوف. يلا الله يخليك قبل ما اسكر. يلا عجل عجل. هذا خالي لوضة. يا جميل يا عذرا عم يرجع ينقطع الخط، رجع دق هلا. يلا اطلع. لا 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 لحظة صغيرة. هاي لعبة الكاميرا الخفية بتعيش تاكل غيرها تلفزيون لبنان. يا ريت بتشوف الكاميرا هون. شفت. بتعيش وتاكل غيرها وصحتك بتهيني.